كل واحد فينا وقف قدام هذه الشاشة وسأل نفس السؤال: ما هو أقوى أسلوب لعب في الفوتبول مانجر؟ هل ألعب بالضغط العالي؟ هل ألعب بالتحكم في الاستحواذ؟ هل ألعب بالوينج بلاي أو اللعب على الأجنحة؟ المشكلة إن السؤال نفسه غلط، لأن مفيش أسلوب لعب قوي وأسلوب لعب ضعيف. في أسلوب لعب يناسب فريقي وأسلوب لعب غير مناسب لفريقي. في الحلقة دي هنتعلم إزاي تقرأ الفريق وتعرف البصمة التي تميز فريقك زي أي محلل حقيقي في لعبة كرة القدم. هنعرف البصمة، وهنعرف أيضا القيد أو نقاط الضعف في الفريق، وهنتعلم إزاي نعالج نقاط الضعف التي تمنعني من لعب كرة القدم بأسلوب معين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في حلقة جديدة من سلسلة تعليم لعبة الفوتبول مانجر 26. في واقع الأمر أنا كنت متردد في هذه الحلقة، هل أضعها في حلقات السلسلة أم أجعلها حلقة منفصلة؟ السبب أنها حلقة نظرية نوعا ما، ولكني قررت أني أضعها في السلسلة بالرغم من قد تكون صعبة على بعض المبتدئين، ولكني عاوز أخليك تبدأ تفكر زي مدرب كرة القدم الحقيقي، ودوت لن يأتي إلا بالصبر على التعلم زي ما قلنا قبل كده في حلقات كتير. فمعلش استحملني النهارده لو حسيت ان احنا لن نطبق على فريق النصر اللي احنا شغالين معاه في هذه السلسله. هنتكلم في حلقه النهارده كلام عام ينفع لاي فريق، ثم في الحلقات القادمه ان شاء الله رب العالمين هنبدا التطبيق العملي للكلام اللي احنا قلناه النهارده باذن الله. في البدايه انت لما بتفتح شاشه التكتيك بتشوف قدامك 10 اساليب لعب زي ما انت شايفهم دلوقتي. هذه ال10 اساليب هي في الواقع تنتمي إلى عدة مدارس، وأنا قسمتهم إلى 6 مدارس فقط تسهيلا علينا. هذا التقسيم ينبع من فلسفة كل مدرسة من هذه المدارس. يعني إيه فلسفة؟ يعني الفكرة اللي كل أسلوب لعب عاوز يطبقه إزاي كل أسلوب من هذه الأساليب يمارس كرة القدم على أرض الملعب. فلو إحنا جينا وبصينا على أول مدرسة بتقابلنا هنلاقيها مدرسة الضغط العالي أو الجيجن بريس. خلي بالكم بقى من الكلام اللي جاي ده جدا لانه مهم جدا. لازم تكون فاهم فلسفة كل مدرسة من هذه المدارس. فهمك للفلسفة هيخليك تعرف تدرب فريقك كويس. هتختار السيشن او الحصص التدريبية اللي بتناسب الفلسفة بتاعتك. هتخليك ما تختارش تعليمات فريق تناقض هذه الفلسفة فتلاقي الفريق بتاعك مش بيلعب كويس. تمام؟ يبقى احنا اتفقنا ان بداية كده مدرسة الضغط العالي ايه الفلسفة بتاعتها؟ واضح من اسمها انها بتضغط على الخصم بشدة وبقوة علشان افتكاك الكرة بأسرع وقت ممكن. بمجرد ما فريقك بيخسر الكرة بيضغط على الخصم بتاعه ضغط شديد جدا علشان يفضل الخصم موجود تحت ضغط دائم. ودوت الاسلوب اللي كان كلوب بيلعب بيه مع فريق ليفربول من عدة سنوات، واعتقد ان هو اسلوب مشهور جدا ما بين اغلب لاعبي الفوتبول مانجر وعدد كبير جدا منكم يعرفوا. نأتي إلى المدرسة الثانية، ودي بتضم 3 مدارس مع بعض: مدرسة التحكم في الاستحواذ أو الكنترول بوزيشن، ومدرسة التيكي تاكا، ومدرسة التيكي تاكا العمودية. هذه الأساليب بتندرج تحت مدرسة اسمها البناء والتحكم. فلسفتها إن إحنا بنسيطر على المباراة من خلال الاحتفاظ بالكورة، وبنبني هجماتنا بصبر وتمريرات قصيرة نوعا ما. وسيطرتنا على الكورة علشان نحرم الخصم أكبر وقت ممكن من إن هو يبني هجماته، ونكون احنا المتحكمين في رتم المباراة. تأتي بعد ذلك مدرسة الوينج بلاي أو اللعب على الأجنحة. هذه المدرسة بتسعى إلى توسيع اللعب، بتعمل ستريتشنج للملعب، وبتستغل الأجنحة علشان تبعت عرضيات إلى المهاجم بتاعك الطويل، أو بنوسع الملعب ونستغل الأجنحة علشان نخلق مساحات للمهاجمين القادمين من الأجناب زي الانسايد فورورد مثلا على سبيل المثال. نأتي إلى مدرسة أخرى. هذه المدرسة يندرج تحتها أسلوب واحد بس: اللعب الطولي المباشر أو بالإنجليش الروت 1. هذه المدرسة بتحاول توصل إلى مرمى المنافس بأقل عدد ممكن من التمريرات. بتستخدم هنا فيها اللونج بول وليس الشورت بول. بنستخدم الكرات الطويلة التي نرسلها إلى تارجت مان في الأمام، أو نرسلها إلى لاعب محطة بيجد في الأمام بيقف على هذه الكرة وينتظر مهاجمينك القادمين من الخلف علشان يسجلوا الأهداف. نأتي بعد ذلك إلى مدرسة التحولات أو الهجمات المرتدة.
اللي هي الفلوت كونتر اتاك او الدايركت كونتر اتاك. هذه المدرسة بتشجع الخصم على الهجوم ثم تستغل المساحات الخلفية التي نشأت من هجوم الخصم علشان انت تشن بيها هجمات مرتدة سريعة على فريق الخصم بتاعك. نأتي أخيرا إلى المدرسة السادسة التي تضم أسلوبين لعب، مدرسة الدفاع البحت، الكاتيناتشو والبارك ذا باص أو الأسلوب الدفاعي البحت. دي مدرسة بتعتمد على تقليل المساحات وعلى إجبار المنافس على ارتكاب الأخطاء، وهذه لها الأولوية الأولى قبل إنك أنت تفكر إزاي تشن الهجوم. يعني أنت الدفاع هو الأولوية رقم واحد بالنسبة لك. عندما يتقدم مستواك قليلا في لعبة الفوتبول مانجر أنصحك أن تشاهد هذه السلسلة، سلسلة تكتيك الضغط العالي. هذه السلسلة تحتوي على عدة حلقات شارحين فيها إزاي تقدر تعمل هوية للفريق بتاعك وإزاي تختار أسلوب اللعب المناسب للفريق بتاعك، ولكن بتعمق نوعا ما. أنصحك أن تعود إليها إن شاء الله رب العالمين، وهسيب لك الرابط بتاعها في صندوق الوصف. طيب إحنا انتهينا دلوقتي من إن كل مدرسة لها فلسفة. علشان المدرسة بتاعتك تطبق هذه الفلسفة جيدا لابد من وجود قدرات يمتلكها الفريق علشان يطبق بيها هذه الفلسفة. كلام منطقي. مثلا على سبيل المثال مدرسة زي الضغط العالي أو الجيجن بريس، إيه القدرات التي يجب أن تتوفر في فريقك علشان فريقك يستطيع أن يؤدي هذا الأسلوب بشكل كويس؟ هتقول لي لابد أن يكون اللاعبين لديهم القدرة أن هم يضغطوا على الخصم، ولابد أن تكون التاكلينج أو افتكاك الكرة عندهم بقوة شديدة، ولازم الفريق يستطيع أن هو يعترض التمريرات التي يلعبها الخصم، ولازم الفريق بتاعي يمتلك لياقة بدنية عالية علشان يستطيع ان هو يغطي ويعود سريعا عند فقدان الكرة. اقول لك بالظبط كده، دي اسمها قدرات. وهنتكلم دلوقتي ان هذه القدرات وكل قدرة منهم تتكون من عدة صفات، ولكن خلوا الموضوع ده بعد ما نتكلم عن القدرات المطلوبة لكل مدرسة الاول. المدرسة الاخرى وهي مدرسة السيطرة على المباراة اللي تتكون من 3 اساليب: التحكم في الاستحواذ والتيكي تاكا والفيرتيكال تيكي تاكا. احنا قلنا هذه المدرسة بتعتمد على بناء الهجمات بصبر ونحتفظ بالكرة. فلابد من المنطقي طبعا ان يكون فريقك لديه بعض القدرات زي القدرة على بناء اللعب والقدرة على الاحتفاظ بالكرة تحت الضغط، وعنده الاوف ذا بول او التحرك بدون كرة علشان اللعيبة تلاقي بعضها. دي لابد ان تكون قدرة موجودة لدى الفريق عندك. وكذلك الكرييتنج تشانس او صناعة الفرص، هذه ايضا قدرة مهمة جدا يجب أن تتوافر في فريقك علشان يستطيع فريقك أنه يلعب بأسلوب السيطرة على الاستحواذ. إنما مدرسة أخرى مختلفة زي الوينج بلاي أو اللعب على الأجنحة، هنا أنت محتاج قدرات مختلفة تماما. محتاج قدرات على المراوغة أو الدريبلينج، وخصوصا لدى الأجنحة والأظهرة في الفريق عندك. لابد أن يمتلك الفريق قدرة على لعب العرضيات، وكذلك يمتلك الفريق بقى قدرة على التحرك بدون كورة لو أنت هتستغل المساحات، او يمتلك الفريق القدرة على انه يلعب بالراس لو انت ناوي تستخدم مهاجم قوي وطويل وترسل اليه عرضيات طويلة. نأتي الى مدرسة اللعب الطولي المباشر. لابد ان يمتلك الفريق القدرة على التمرير الطويل، والتمرير الطويل هنا ترتبط بشدة بصفة اسمها الفنيات او التكنيك وليست الباسنج. خلي بالكم هنشرح الكلام ده دلوقتي حالا بالتفصيل. ولكن على اي الاحوال زي ما قلنا مدرسة الروت 1 او اللعب الطولي المباشر تحتاج منك تمرير طويل، تحتاج منك ان تستطيع الفوز بالكرات الهوائية، تحتاج منك لعيبة اقوياء بدنيا ولا سيما في التارجت مان بتاعك عشان يستطيع ان هو يحتفظ بالكرة وتستغله كمحطة حتى يندفع اللاعبين المهاجمين بتوعك من خط الوسط علشان يستطيعوا انهاء الهجمة. مدرسة التحولات هذه مدرسة لابد أن تمتلك فيها قدرات الانطلاق بالكرة والتمرير السريع للأمام والتحرك بدون كرة وإنهاء الهجمة. مدرسة الدفاع اللي احنا قلنا إنها بتقلل المساحات وتجبر المنافس على ارتكاب الأخطاء، هذه المدرسة علشان تقدر تلعبها لابد أن يكون الفريق بتاعك لديه قدرات تمركز دفاعي جيدة، لديه قدرات في الرقابة عالية، ولديه قدرات في الضغط عند الحاجة، ولديه قدرات في افتكاك الكرة. يبقى احنا قلنا إن كل مدرسة من هذه المدارس لها فلسفة اتكلمنا عنها في أول الحلقة، ولها قدرات لابد من توافرها حتى يستطيع فريق إن هو يؤدي هذا الأسلوب بشكل مناسب. ندخل على نقطة القدرات. القدرات الموجودة في لعبة الفوتبول مانجر يمكن تقترب إلى مثلا 20 قدرة. كل قدرة يا جماعة من هذه القدرات تتكون من عدة صفات. بمعنى أنا عاوز أبني اللعب. بناء اللعب
لابد ان يكون الفريق عنده الباسنج عنده كويس، يكون عنده الفيرست تاتش او اول لمسه، السيطره على الكوره بمجرد ما الكوره توصل له لازم تكون عاليه، الفنيات او سميناها باللغه الانجليزيه التكنيك، وهي قدرته على ارسال التمريرات الطويله، والرؤيه او الفيجن عشان يشوف زمايله في الملعب، ثم القرارات او الديسيجن علشان يطلع الكوره من رجله في التوقيت الصحيح للزميل الصحيح. لابد ان يكون عنده ثبات انفعالي او كومبوجر علشان غالبا هيتعرض للضغط من المنافس فلا يفقد تركيزه، ولابد ان يكون الفريق تيم وورك بتاعه او العمل الجماعي بتاعه يكون كويس. كل هذه الصفات عندما تجتمع معا استطيع ان اقول ان الفريق يمتلك القدره على بناء اللعب. فقدان صفه من هذه الصفات قد تمنعك من بناء اللعب. يعني هنفترض ان انت الفريق بتاعك التمرير بتاعه ممتاز ولكن قراراته ليست جيده، فهتجد الفريق يمرر ولكن التمريرات قد تكون الى الخلف، قد تكون بالعرض، بتعمل هنا ساعتها استحواذ سلبي. انت مستحوذ على الكوره ولكن مفيش لاعب يملك الرؤيه ولا يملك القرار انه يعمل تمريرات خطيره تفتح بها خطوط الخصم. مش كده يا جماعه؟ كلام منطقي. وكذلك قيس على ذلك كل قدره من هذه القدرات. يبقى اتفقنا ان القدرات تعتمد على تكامل الصفات. هسيب لك على المدونه بتاعتنا هذه الجداول كامله، وهسيب لك البي دي اف الذي يحتوي على كل هذه المعلومات لمن يريد التوسع ان شاء الله رب العالمين. ولكن تعالوا مثلا ناخد بروزوفيتش كمثال. لو انا بروزوفيتش جايبه علشان يلعب صانع العاب، وصانع الالعاب لابد ان يملك القدره على بناء اللعب، هل انا هبص على التمرير فقط عنده؟ هتقول لي لا طبعا، التمرير لوحده مش كفايه، هناك عدد من الصفات لابد من توافرها علشان استطيع ان اقول ان هذا اللاعب يمتلك القدره على بناء اللعب. هذه هي الصفات المهمه، مش هنكررها تاني، ولكن عاوز اوصل لك مفهوم ان كل قدره من هذه القدرات هي عباره عن مجموع عدد من الصفات. بقيه القدرات الموجوده في اللعبه، ولناخد مثلا مثال على المراوغه او التريبلينج. هل عشان اقول ان الفريق او اللاعب يمتلك القدره على المراوغه هبص على المراوغه فقط؟ هقول لك لا. ساديو ماني كمثال المراوغه عنده 17، هذه درجه جيده جدا، ولكن يجب ايضا ان ننظر الى التسارع والتوازن والسرعه. لاعب مراوغته عاليه ولكن فرضا التوازن بتاعه ضعيف، فهذا لاعب هيقع كتير على الارض، لن يستطيع ان يستفيد من مهاره المراوغه. كذلك لاعب مراوغته عاليه ولكن سرعته ضعيفه، فبمجرد من ان هو يتجاوز الخصم عن طريق المراوغه يستطيع هذا الخصم ان يلحق به مره اخرى. فاذا عشان اقول ان لاعب يمتلك قدره معينه لابد زي ما قلنا بقى تكامل الصفات. فعاوزك بقى تتعلم انك انت ما تبصش على صفه وحدها منفرده. ما تجيش تروح تشتري مثلا مهاجم وتقول انا هبص عليه بناء على اللمسه الاخيره او الفينيشنج فقط. لا طبعا، الفينيشنج دي قدره علشان تتم لابد من توافر عده صفات معا في وقت واحد. كده نكون عرفنا ايه هي المدارس السته اللي موجوده عندنا في شاشه التكتيك، وعرفنا كل مدرسه وايه فلسفتها وايه القدرات اللي محتاجاها كل مدرسه بالتفصيل، وعرفنا يعني ايه قدره وهي تكامل الصفات معا علشان تديك مهاره معينه. في الحلقه القادمه ان شاء الله رب العالمين هنتعرف ازاي نقدر نشوف بصمه الفريق، وهنعرف كمان القيود، يعني ايه الاشياء اللي تمنعك من لعب اسلوب معين، وازاي ان شاء الله رب العالمين نعالج هذه القيود سواء بالتعليمات او بالادوار. فالى ان القاكم ان شاء الله رب العالمين في حلقات قادمه، استودعكم الله والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.